السلام عليكم، اهلا وسهلا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخيرين؟ يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى شي خير. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو ديال هذا النهار، واخا هذا الفيديو البنات غادي يكون شوية قصير. المهم خواتاتي ما تنساونيش من لايكات، دعم القناة، partage الا كان ممكن، وسميتو اللي باقي ما اشتركش في القناة يشترك في القناة، ومرحبا بكم كاملين. كيف ما قلت لكم البنات، هذا الفيديو واخا غيكون شوية قصير، فيه غير 7 دقائق. المهم هكا قلت ما نزيدش نطول شوية، ما نزيدش نطول كثر هكا، راه طولت شي 7 ايام هادي ما لحقتش شي فيديو. والله الا البنات غير يديا مقرودين ليا، ما عرفتش علاش. وحق الله الحمد لله، الا كان من عند الله مرحبا به، ولا كان من عند العبد والله الا ما لا سمح لا غفران. يديا مقرودين ليا هاد الايام على التصوير، على مرة هكا كندير شي live هكا غير باش ما تموتش ليا القناة وصافي. حتى الخاطر البنات ما كيكونش صراحة الله ما كيحلاش عليك التصوير ولا. ويديا مقرودين اليوم بارزطه واحد التبرزيطه ما نقولش لكم، لا برزت شي مسلم. كتكوني غادية مزيان مزيان حتى لواحد الساعة كيف ما كنقولوا الطريق بحال اللي كتلف ليك، كتبقاي تالفه ما بين الطرقان، اش من طريقه تشدي. ايوا اللي يتلف شي مسلم البنات. المهم نرجعوا للموضوع ديالنا. المهم هاد الروتين هذا درتو نهار ديال السبت وقيله، لا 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 درت هذا الروتين هذا نهار الحد. هذا البنات هذا بيت الماكلة اللي كناكلو فيه وكنجلسوا فيه، وهذا هو صالوني، وهذا هو بيت الماكلة، وهذا هو اللي عندي. يعني كنديروا فيه كلشي صراحة الله، كنجلسوا فيه وكناكلوا فيه وكيجيو الضياف ليه كلشي خواتاتي. المهم الله يسهل والله يجيب الرزق على الجميع يا ربي، الله يسهل على الجميع. غير شوية بشوية وبنادم راه كيوصل في اي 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 ايتها حاجة تمنها كيوصل ليها، ولكن ضروري تكوني صباره وتكوني مناضله. المهم البنات سسو مزيان، حيت الدراري هنا كيبقاو يلعبوا وكيبقاو يرسموا ويقطعوا الورق، وما نقولش لكم كيفاش داروه. وتقريبا شي يومين غير كندوز عليه غير من الفوق من الفوق، وراكم عارفين مع الدراري. صافي اليوم قلت غادي نضرب ليه سوسة مزيانه، وراني سستو على غدا وليت حيدت ليه الطلامط. لا راني كندير هذا الروتين هذا من نهار ديال السبت، الله يتفكرنا في الشهادة، الله يثبتنا على الشهادة. صافي ونهار ديال الحد حيدت ليه الطلامط ديالو حتى هما صبنتهم دغيا كيتصبنوا، دغيا كنولي نقادهم. ايوا صافي نوضت هكايا كيف ما كنقولوا حيدت العكز، واخا الخاطر سبحان الله العظيم الخاطر ما عرفت كيفاش داير. الخاطر ملي تيكون ما كاينش ما كتكون طايقة عليك حتى حاجة. ايوا الحمد لله خواتاتي. المهم هنايا راني ساست الدنيا وضربت واحد السيقه يا اختي. لا راني هنا مازال يلاه جمعت البيوت كاملين جمعتهم، سست هكا بيت النعاس مزيان، سست بيت الماكلة، سست المهم الكوزينة جمعتها غسلت ليها المواعن ديالها. هنا الماكينة سالات دوزت خويتها باش غادي ندير الماكينة، باش غادي ندوز ندير الحوايج الاخرين اللوان. صافي البيض انا كنديرو بوحديتهم بطبيعة الحال، هادي راه معروفة، والكحل وداك الملونين باش ما كيطلقوش راه كديريهم بوحديتهم. ايوا صافي وغادي ندوز غادي نضرب صراحة لواحد الحكة وهرده مزيانه للدار. والله يا البنات هاد الجليج دغيا كيبان فيه الوسخ، واخا كيبان لكم بحال هكا ما عنده تا لون، دغيا كيبان فيه الوسخ. ما عرفتي راه غير طبعه طاحت كتبقى باينة وكيبان بحال مغبار ولا ما عرفت. المهم كتحطي رجلك كتحسي بالغبره. وانا يا اختي راه عدويا نحط رجلي في الارض ونعفط هكا نلقى تفرتيت ولا نلقى الغبرة ولا. المهم هنايا راني دارت هنا ضربت واحد الحكة مزيان، راه غير وريتكم غير لقطات، راه حيدت الكاميرا صافي. راكم كتعرفوا ملي كتكونوا كتسيقوا خصكم تاخذوا راحتكم هكا في القنيتات في كلشي. صافي باش غادي ندوز ندير لهم واحد الغديوه غير خفيفة. ما درت مشيت انا اليوم غير مع الساهل، درت ليهم جنيحات ديال الدجاج مع البطاطا في الفران. هادوك حتى لاخر لحظة دغيا كيطيبوا مع الجناوح دغيا كيطيبوا، والبطاطا حتى هي دغيا كطيب. وصافي درت ليهم شوية ديال التكتوكه وخبيز ديال الدار. هنا راني كنت نوضت بكري، انا ملي كتكون عندي العجينة كنفيق بكري باش 12 كتلقاني طيبت الخبز. انا كندير الخبز كثيرة وكنديرها في الفريكو، يعني كندير واحد 8 ديال الخبزات هكا كبارين شوية ولا 9 وكنديرهم في الفريكو، يعني كيديو ليا السيمانة كاملة. حسن البنات من الخبز ديال الزنقة صراحة هكا بالنسبة لي ما كيقدش على الخبز ديال الزنقة. الخبز ديال الدار زوينة، خبز هكا ديال ملي كتكون خبيز ديال الزرع زوينة. ايوا صافي البنات. وصافي يا اختي، هنايا راه احسن حاجة عندي هي ملي كنسالي وكنكون كنزل الطابليات. شوفوا البنات، ما بغيتش اختي نحيد هاد اللقطة، نخليها. شوفوا السي غالي راه هاز حوايجو يا اختي، راه كيتسطع للدوش، راه كيموت على الدوش. هنا باباه وخوه كانوا مشاو للحمام، ايوا راه هاز حوايجو كيقول لك دخلي دوشي ليا دابا. انا موسيه ما بغيتش نلمطها، خليتها وحليت الشراجم هكا تهوى شوية مزيان، عاد باش غادي ندوز نقاد ليها ليزار ديالها. وباش من غادي نسالي غادي ندخل صراحة نضرب واحد العومه انا والسي غالي، تكون فاعله تاركه. هنا راه هاز حوايجو كيقول لك ماما دوشي ليا. صافي هنا التكتوكه كانت طابت. كديري معاها فلفله حمراء كتجيب زوينة، كتجي بنينه. ايوا صافي كيف ما قلت لكم، ها هي الغديوه ديالنا. شوفوا يا بنات تبارك الله، شوفوا المريقه خيطره، هاد هي المريقه اللي كتعجبني. هنا جنيحات ديال الدجاج، غادو غير دوك الجنيوحات دغيا كيطيبوا. صافي ما كنسلقهم والو، كنديرهم خضرين لا هما ولا البطاطا، كندير لهم التشرميله ديال الحوت صافي، وكندير كلشي في الفران كيطيب. صافي هنا كانت الغديوه ديالنا واجدة. درت هكا شوية ديال التكتوكو، المهم داكشي اللي قسم الله اختي، وشوية ديال البطيخ والله يخلف، وخبيز ديال الدار. اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال البنات. ايوا المهم البنات، راه اللي درتو راني شاركته معاكم، وكنتمنى من الله تدعموني وتشجعوني. اختكم راها وليت كسوله، راه ما نقولش لكم يعني وليت فيا العكز ديال بصح. صافي البنات، هنايا كنت ساليت وجمعت المعينات ديال الغدا غسلتهم. هنا غادي ندخل ندوش انا وغالي. ضروري ما كندير هكايا العشوب دوك الوصفات الطبيعية ما كيخلوش تساقط الشعر، زوينين. ايوا صافي البنات، هنا غادي يكون سال الفيديو، وصل النهاية ديالو. غنقول لكم السلامة عليكم، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. مع السلامة.